محمد رضوان القاسمي الكلندري كان يريد أن يحفظ الطلاب دروسا هامة من السيرة النبوية، فلذا عقد مسابقة بمناسبة السيرة فيما بين طلاب النادي الأدبي. ساهم فيها عدد كبير من الطلاب حتى جرت بينهم المسابقة في مرحلتين. وفي هذه المسؤولية قبل أسبوع وفي هذا الاحتفال النهائي لما حفظ الطلاب من درود السيرة أسماء الطلاب الذين انتبقوا للمرحلة النهائية. فأولى أنادي على محمد سهيل الكشرفي وعلى محمد أسعد الدهلبي وريحان وعارف وسعد أن يقدموا على المنصة.